الفنانة المغربية نعيمه بوحماله كتدعو الجمهور ديالها باش يشاهدوا الفيلم المغربي البوس لا يتم العرض ديالو في السينما في الاسبوع المقبل. بطوله الفنانة المغربية دنيا بطمة واختها ابتسام، رفيق بوبكر وعبد الرحيم المنياري وعده وجوه فنية. السلام عليكم الجمهور الكريم، اهلا وسهلا. شحال هادي ما هضرت معكم. عندنا ان شاء الله واحد الفيلم سميتو البوز اللي لعبه فيه البطولة دنيا بطمة والاخراج ديال ديمنا والسيناريو كاتبه كليلة، فيه الملياري، فيه رفيق بوبكر، فيه واحد المجموعة ديال الفنانة، يسمحوا لي، فيه ابتسام، فيه واحد المجموعه، والله ما بقيت عاقلة على السميات. ان شاء الله اليوم كاين في السينما وباقي انطلاقة ان شاء الله في هاد السيمانه. وتفرجوا، قولوا لينا عند الجمهور الكريم الحبيب شنو اللي عجبكم وشنو اللي ما عجبكمش. وكنحبكم، كنموت عليكم. Je vous aime toujours, toujours.